الحمد لله، حنا فرحانين، اول مشاركة لينا، اول فوز لينا، donc حنا فرحانين بزاف. كنبغيو نشكروا الجماهير اللي صراحة ساندتنا وبقات داعمنا رغم الخسارة الاولى القاسية ضد المنتخب الالماني. الحمد لله بقينا متفائلين، بقينا مركزين على les matchs اللي جايين. الحمد لله ربحنا. كنبغيو نهديو هذا الفوز هذا لصاحب الجلاله. اليوم عيد العرش، حنا عندنا جوج فرحات، عيد العرش وهذا الفوز هذا اللي ثمين علينا وثمين عند المغاربة كاملين. وشكرا لجميع المغاربة اللي شجعونا والعائلات ديالنا اللي مساكن مستريسين من البداية ديال هذا المونديال. الحمد لله قدرنا نفرحوا المغاربه، ومازال لينا ماتش الثاني ان شاء الله اللي غادي نركزوا عليه باش ان شاء الله ناخذوا بطاقة التاهل للدور الثاني ان شاء الله باذن الله. هذا الفوز هذا الحمد لله كنبغيو نهديوه لصاحب الجلاله الملك محمد السادس. احنا فرحانين بهذا الفوز، كنهديوه كاع الشعب المغربي، كاع les fans اللي يشجعونا. شكرا لكم بزاف، وهذا الفوز كنهديوه حتى للعائلات. الحمد لله، كما شفتوا المقابلة كانت ماشي سهله، عرفنا شنو اللي علينا. الحمد لله حنا كنا عارفين شنو اللي تابعنا. كما عرفتوا الخصم ديال كوريا انه حتى هو كان خاسر الماتش الاول. كانت المباراة لعبنا بشراسة كما كيقولوا، عطينا الجهد ديالنا، ربي ما خيبناش الحمد لله. وكنشوف غير نشكر الجماهير المغربية بعدا اللي ديما ما بخلاتش علينا صراحه، واخا خسرنا الماتش الاول انها جات ساندتنا بكثافه. وبهذه المناسبة كنهديو هذا الفوز لصاحب الجلاله محمد السادس، وديما مغرب. حتى هو كان كيدافع على الحظوظ ديالو باش ياخذ 3 points. الحمد لله البنات دخلنا عازمين باش نحصدوا 3 points ونفرحوا الجمهور المغربي. دخلنا بكل قتالية وبكل شراسة في رقعه الميدان. الحمد لله تاتى لنا الفوز، وهذا الفوز بمناسبة عيد العرش المجيد ديال سيدنا كنهديو ليه هذا الفوز هذا. هاد الشيء اللي كنحس به صراحة ما نقدرش نوصفه لكم. كما كتعرفوا حنا جينا هنايا باش نشرفوا كرة القدم العربية ونشرفوا كرة القدم النسوية. حنا ما جيناش هنا غير باش نلعبوا ونرجعوا، لا، جينا باش نتأهلوا ان شاء الله. ومازال لينا الماتش ديال كولومبيا اللي غادي نخدموا عليه باش نديروا فيه نتيجة إيجابية باش ندوزوا للدور الثاني. الحمد لله هذا الفوز هذا كنهديه جميع المغاربة، كنهديه لسيدنا، الله ينصرو، الله يخليه لينا. Amazing, amazing result. I think we deserved it. I'm just so happy for all the girls. I'm so happy for the team, but especially Ibtissam. She deserves it. She was amazing today, and yeah, I'm just so happy. We've made history again. And we'll celebrate it today, but we need to go again and hopefully beat Colombia and get out of the group. اول حاجة كنبغي نهدي هذا الفوز هذا لصاحب الجلاله بمناسبة عيد العرش المجيد. هذه هي اقل حاجة نقدر نهديوها له في المناسبة الكبيره. الحمد لله قدرنا نتجاوزوا الماتش اللي فات، ما قدرناش نربحوا هذا الماتش هذا، ان شاء الله ربحنا، اللي كيخول لنا ان ندخلوا سكة الانتصارات، وان شاء الله اللي يخول لنا ندوزوا للدور الثاني، ولما لا نفرحوا الجماهير المغربية اللي تجي تساندنا من المغرب وكذلك.